The basic sentences in Arabic. Lesson 5. الجمل الأساسية في العربية. آسف آسف or أنا آسف أنا آسف. آسف لإزعاجك آسف لإزعاجك. If you made a mistake, you can say ذلك كان خطأ ذلك كان خطأ. سامحني أرجوك سامحني أرجوك. لم أقصد ذلك لم أقصد ذلك. كان مجرد خطأ كان مجرد خطأ. If you said a bad word to someone and you cut his feelings, you can say أتمنى لو أستطيع سحبها أتمنى لو أستطيع سحبها. or لم أقصد أن أجرحك لم أقصد أن أجرحك. أعطني فرصة أخرى أعطني فرصة أخرى. أرجوك أقبل اعتذاري أرجوك أقبل اعتذاري. أعتذر لا أستطيع البقاء أعتذر لا أستطيع البقاء. أعتذر لا أستطيع السهر هذا المساء أعتذر لا أستطيع السهر هذا المساء. Now repeat these sentences with me. The basic sentences in Arabic. الجمل الأساسية في العربية. Lesson 5. آسف آسف أنا آسف أنا آسف. آسف لإزعاجك آسف لإزعاجك. ذلك كان خطأ ذلك كان خطأ. سامحني أرجوك سامحني أرجوك. لم أقصد ذلك لم أقصد ذلك. كان مجرد خطأ كان مجرد خطأ. أتمنى لو أستطيع سحبها أتمنى لو أستطيع سحبها. لم أقصد أن أجرحك لم أقصد أن أجرحك. أعطني فرصة أخرى أعطني فرصة أخرى. أرجوك اقبل اعتذاري أرجوك اقبل اعتذاري. أعتذر لا أستطيع البقاء أعتذر لا أستطيع البقاء. أعتذر لا أستطيع السهر هذا المساء أعتذر لا أستطيع السهر هذا المساء. In Arabic, to say sorry, you can say أعتذر or آسف. Both of these two words means sorry. أعتذر and آسف mean sorry. Thank you for your time.